رئيس عصبة الصحراء لكرة اليد، عضو المكتب المديري للجامعة الملكية لمركز كرة اليد. هذا الجمع العام يتعقد ينعقد ما تبقى من موسم 2014-2015 وكذلك موسم 2015-2016. على هامش هذا الجمع العام كانت عقدت مجموعة من المشاورات مع مختلف العصب مضوية لواء الجامعة منذ ليلة البارحة واليوم، بحيث أنه تم طرح جميع المشاكل التي تعاني منها الأندية وتعاني منها الجامعة، وكانت هناك تعهدات من رئيس الجامعة ومكتب المدير أن يتم حل المشاكل. واللي نبغي نقول هو أنه المكتب المديري الحالي جد واحد إرث كبير من المشاكل، وراه ماشي ما كيصلحوا فيه، نتمنوا لهم خير وعندهم برنامج مسطر، ولكن هذا كان يمكن له ينجح لما كان هناك دعم مادي من طرف الجهات المختصة سواء القطاع الوسيط أو هنا أو محتضنين. شنو اللقاء اليوم التواصلي صباح اليوم اللي يعني شنو النقاط الأساسية اللي درستوها في اليوم في اللقاء؟ المهم الطروحات اللي كانت طرحت المشاكل اللي طرحوها الإخوان كتتعلق أولا بمستوى التكوين، قلة الموارد المالية اللي كتعاني منها الأندية، كان هناك تعهدات باش تحل جميع المشاكل سواء مستوى تكوين المدربين سواء تكوين الحكام سواء تكوين المسؤولين. أما بالنسبة للدعم المادي فالجامعة كتقدم الدعم في الحدود المستطاعة.